مال البيوت. كم طابق؟ واحد، اثنين، ثلاثه، كلها ورد وب 30,000 بس. طبعا ايش قد الخزن كلش حلو، حجمه سعره بعد احلى، 3000 دينار بس، 3000 دينار بس. مال ملاعب. جايب لكم اليوم شنو جماعة السيارات؟ مسدس مال غسل مال السيارات. طبعا هاي تجي الزبانه مالته هنا، خلينا نشكع عليه شوية شويه. هذا مال خبط مال شامبو. هاي الزبانه تتشكل هنا وتتشكل الصونده، ثمان طرق للبخ. هنا تخبط شامبو واعتيادي. موديله كلش حلو للغسل مال السيارات، يفيد. هسه عندك ثمان طرق لضخ المي، سعره بعد احلى ب 4000 دينار. طبقين، شوفوا ديكوره كلش حلو، سعره بعد احلى، 8000 دينار بس. هذا الرف ذهبي، طابقين، كل الانواع والاشكال والاحجام، وكلها على 1000 دينار، 1000 دينار بس، 1000 دينار بس. صور لهم الانواع واحدة واحده. شوفوا لي حتى الاحجام الكبار 1000 دينار، كلها على 1000. فرت وجبة بغداد كال كلاب، 1000 دينار بس، 1000 دينار بس. كبار. ضاغطة مال مجاري، تفتح مجاري مال مغسله غيره، موديله حلو صغير وب1000 دينار بس، 1000 دينار بس. حجم كبير كلش، شكلها حلو، لون ذهبي، وب 3000 دينار بس. التحفيه مال فيل، حجم حلوة كلش و2000 دينار بس.